أسعد الله أوقاتكم أعزائي المشاهدين بكل خير في حلقة جديدة من برنامج قضية وشخصية يقدمها لكم مركز يمن انفورميشن. عاملت وثابرت وتحدت ونجحت لتؤكد أنها قادرة على تأدية دور الريادة ليس فقط في قطاع المال والأعمال بل في شتى المجالات. المرأة اليمنية الريادية التي حولت الواقع المؤلم إلى واقع أجمل. المرأة وريادة الأعمال موضوع حلقتنا لهذا اليوم مع الدكتورة زمزم صالح، أستاذ مساعد في الإدارة والتخطيط التربوي، مرشد وموجه للطلبة والباحثين وأصحاب المشاريع. أهلا وسهلا فيك دكتورة زمزم. حياكم الله. دكتورة زمزم، في البداية إلى أي مدى تعتبر ريادة الأعمال هدف لتعزيز دور المرأة الريادي؟ ريادة الأعمال هي هدف في أي وقت، في أي حاضر. ريادة الأعمال نحتاجها في كل المجالات، ليس فقط في مجال ريادة الأعمال بالنسبة للمرأة. ريادة الأعمال حتى على مستوى الفكرة، فريادة الأعمال معناها أنه أخلق سوق جديد لفكرة جديدة، أقدر من خلالها أنافس ومن خلالها أقدر أتخطى المخاطر. طيب دكتورة زمزم، احنا في الفترة الأخيرة شفنا إنه سوق العمل أو امتلأ كثير بالمشاريع النسوية أو المشاريع الخاصة، فما هي الدوافع التي دفعت المرأة اليمنية إلى الخروج إلى سوق العمل؟ في دوافع، يعني في فترة قبل الحرب كانت دوافع بناء الشخصية وبناء الذات. بعد فترة الحرب نتيجة للأوضاع الاقتصادية بدأت تنتشر مجالات المشاريع ومجالات ريادة الأعمال بشكل على أساس يغطي الوضع الاقتصادي لكثير من العوائل، ولذلك اتجهت النساء إلى فتح مشاريع مع الوضع الاقتصادي. فهذه الدوافع من ضمنها يعني، وفي على أساس تحقيق الذات. يعني في الدوافع تختلف من شخص إلى آخر على حسب الوضع الاجتماعي، على حسب الوضع الاقتصادي، على حسب وضع البلاد نفسها، بيأثر كلها في فتح فكرة فتح المشاريع. نقدر نقول إنه وضعنا الاقتصادي الحالي ساهم في زيادة المشاريع الخاصة وزيادة كذلك النساء الرائدات، أو إنه لا قلل من إنه في مشاريع خاصة، أو قلل من إنه النساء يخرجوا إلى سوق العمل؟ يكفي إنه الفكرة، يعني إحنا تجاوزنا هذه الفكرة. يعني كان أكثر الأفكار مركزة على الوظائف، وإنه كيف أتوظف، كيف أحصل على وظيفة. بس الحين الفكرة أصبحت هاجس لكل شاب، هاجس لكل صاحبة مشروع، إني تفتح مشروعها وتكون مستقلة، مشروع خاص. هذا في حد ذاته إنجاز، يعني هذا نتيجة الوضع الاقتصادي. هنا يعني المفروض أنه الدولة تشجع هذا الشيء على أساس لأنه بدأت هذا الثقافة تنتشر كثقافة. يعني في دول بدأت توجه طلابها من عادهم في الثانوية لفكرة ريادة الأعمال، فكرة المشاريع. بيخرج له سوق العمل، مش منتظر أن الدولة توظفه، لا خلاص ينطلق إلى سوق العمل بعدة مجالات. خصوصا احنا الآن في الوضع اللي نقدر نقول إن احنا نعاني من البطالة أو عدم توفر الأعمال، فشيء كويس إن الإنسان يكون عنده مشروع الخاص أو تكون عنده فكرة معينة. طيب ما هي أهم المتطلبات لتحقيق مشروعي الخاص؟ إذا أنا حابة إني يكون عندي مشروع خاص، إيش الأشياء اللي لازم تكون موجودة أو إيش الشروط؟ أول حاجة لما أفكر في فكرة فتح مشروع خاص، أول شيء أشوف الفكرة هذا من المستفيدين، من اللي يحتاجها. ثاني حاجة إيش الميول أو المهارات اللي أمتلكها، لأنه كل ما كان مرتبط فكرة المشروع أو المشروع في حد ذاته كان مرتبط بالميول والمهارات اللي أمتلكها، كل ما استمر المشروع، مش يفتتح وبعدين يقفل. هذا بالنسبة لفكرة المشروع. أيضا أنا أحاول أتعلم، أدرب نفسي، أدخل في مجالات مش أنا فاهم لها، لأنه دخول المشاريع هي تجارة، وخاصة النساء ما بيمتلكنش هذه المخاطر أو روح المغامرة زي ما الرجال. ذلك تلقي رواد الأعمال أكثر من رائدات الأعمال، فتوصل لعراقيل تكون نتيجة نقص المعرفة أو الدوافع، يعني ما بيش عندها الوعي أو الفهم
يا إما تصطدم بقضايا سجل تجاري ينغلق أو محاكم أو أشياء نصب، أشياء كثيرة. فهذا أول دافع. قبل ما تفكر غير من ذاتك، فكر في أيش المهارات اللي تمتلكها وطور. الإنسان يتعلم. يعني أنا قد حصلت على الشهادة النهائية، مع ذلك يعني أخذت دورات في المحاسبة، دورات في على أساس أنمي نفسي في هذه المهارات اللي غايبة عنها. أنه زي ما قلت لكم سوق التجارة خاصة القطاع الخاص والمشاريع سوق جديد خاصة عندنا إحنا. يعني كثير من الأشخاص بيقول خلاص أنا عندي المال فأنا هفتح لي مشروع، وينصدم في الواقع، أو ممكن إنه في لحظة مشروعه حتى ما يكملش الشهر أو الشهرين أو الثلاثة شهور ويسكر. فنصيحتك للشباب أو الشابات إنه لازم يكتسبوا مهارات، غير إنه فقط عندك المال، لا أنت لازم تتعلمي وتطوري من مهاراتك. أول شيء اكتسبوا مهارات. ثاني حاجة الاستشارات، استشير الأمينة الناصح. يعني مش أي شخص، احرص أنه يكون هذا صاحب الاستشارة حريص أنه هو مش يسرق أفكارك، لأنه انتشرت هذا الأيام سرقة الأفكار. طيب كيف أتعامل مع شخص يعني أنا حابة أني أخذ نصيحته، بس كمان حابة أني أعطي يعني فكرة عن المشروع اللي أنا حسويه؟ كيف مثلا أقدر إن أنا الشخص هذا ما يسرقش أفكاري؟ تقدري تميزي أنت لما الشخص هذا اللي يكون حريص عليش، يعني يقول لي شدي ليش مفاتيح. أنا يعني لما أول ما بدأت في فكرة مؤسستي، أنا أخذت الفكرة من خلال أطروحة الدكتورة. أطروحة الدكتورة كان واحد من النماذج الذي درستها اللي هي نماذج حاضنات الأعمال، من ضمن حاضنات الأعمال اللي هي الحاضنة البحثية. فلما جيت أفكر في المشروع بدأت يعني أدرس في الموضوع، أبحث عنه في النت، أشوف تجارب، طلعت عليه. لما استوعبت الموضوع كاملا استشرت حقي المشرف، بحكم أنه هذا كان وكيل وزارة، فقال لي أين أتجه؟ فاتجهت للمكان الذي أسجل فيه. أنا على أساس كنت محتارة هل هي منظمة مجتمع مدني أو مؤسسة خاصة، يعني قطاع خاص. فلما قال لي لا أنت مؤسسة ربحية، إذا تتجهي لوزارة التجارة والصناعة. كنت مترددة بسبب الوضع المادي، ما فيش عندي قدرة أسجل على التسجيل. ففكرت يعني أنا لو استمريت بالشغل بدون تسجيل أجي ياخذ أي واحد كم كانوا يعني موجودين، ياخذ الفكرة ويجي يطبقها ويمكن يحرقش، لا تستفيدين لا أنتي ولا هو. ففكرت، تسلفت، أخذت قروض من الزميلات، وهذا صرت سجلت المشروع على أساس أحفظ بس حق الفكري. أما أنه سجل على أساس أنني كمؤسسة كبيرة وأتفتح فروع ولا دخل معي مبنى أو هذا، لا، كنت بس على أساس أضمن حقي الفكري. من بعدها أيوة استشارة أجي أخذها، ما يقدرش الطرف الثاني يستغلني، لأنه شاف أنه عمل مؤسسي، مش مجرد أنا فكرة جالس نتشاور ندردش عليها على أساس أنه قادر أنه يأخذ هذا. هو فاهم أنني قادرة، أن عندي حقوق، عندي واجبات، وأنا مؤسسة لها كيان، مش أني شخص ما بتعاملش مع فرد. فهذا اللي ضمن لي أنني أقدر أخوض. طيب دكتورة زمزم، في إحصائيات بتقول إن 80% من النساء ما بيبحثوش على أفكار جديدة، أو حتى لما بيقوموا بعمل مشاريع خاصة بتكون الأفكار متشابهة. هذا مش بس في قطاع النساء، هذا موجود يعني حتى في القطاعات الخاصة بشكل عادي. يعني في اليمن بالذات والعرب بالذات، يعني يشوفوا أي فكرة الكل يبدأ يقلدها. نجحت فكرة معينة الكل يبدأ يقلدها. هنا المشاريع مثل هذا ضربة حظ، الذي بتقلد قد هو يقدر يستمر أو خلاص يفعل هذه التجربة ويصاب بالإحباط ويفشل. فهنا الواحد لما يكون حريص يستغل مهاراته، وأيضا وحريص أنه تكون فكرة جديدة، يكون هو له ميزة تنافسية، يستمر، يكون له طلب. فهذا الفكرة ما تكونش غايبة عنهم. في استراتيجيات جديدة يعني ذي الحين اسمها استراتيجية المحيط الأزرق. إيش معنى استراتيجية المحيط الأزرق؟ يقول لك ابعد عن المنافسة، دور لك سوق جديدة، لأن الأفكار الجديدة هي هذا الذي يخلق لك سوق جديد.
وعوائد ما كنتش أنت تتوقعها لها. لكن أصحاب الفكرة التقليدية عجز فترة ويتوقف. طيب، فكرة مؤسسة تختص بالبحث العلمي وريادة الأعمال هي تعتبر فكرة جديدة. كيف ساهمت مؤسسة زمزم في توجيه وتدريب أصحاب المشاريع؟ الفكرة صح، أول مؤسسة تعتبر أول مؤسسة سجلت في وزارة التجارة والصناعة باسم حاضنة بحثية. الآن أكثر الحاضنات اللي منتشرة هي حاضنات أعمال، يعني استشارة إدارية. أما المؤسسة فهي تبنت مجالين، اللي هو البحث العلمي ومجال ريادة الأعمال. فإحنا بنقدم توجيه وإرشاد للباحثين وأصحاب المشاريع الصغيرة، بداية من اختيار الفكرة وإيش مجال الفكرة التي لها سوق جديد، بحيث أنها تكون مكررة، وهل يمتلك المهارة لتنفيذ هذا الفكرة ولا لا. فهذا أول البداية. بعدها إذا فيه نواقص في جوانب معينة من مهارات، مثلا مهارة إدارية، مهارة محاسبية، مهارة تسويقية، بنعمل على تدريبه وتأهيله في هذا الجوانب. إذا كان ممتلك الجانب التدريبي وممتلك الجانب هذا، ممكن نساعده في دراسة الجدوى، في وضع اللوائح الإدارية، في وضع العقود القانونية، العقود المحاسبية، التوصيف الوظيفي، عدة جوانب. يعني نشوف الجوانب التي هو محتاج لها ونجلس معه، ونشوف أيش الجوانب الغايبة معه، ونكون يده في هذا الجانب بحيث أنه يكون متمكن بها. طيب، من خلال تجربتك كيف أثر الوضع الحالي على مسار المرأة في الجانب الاقتصادي؟ الوضع الاقتصادي هو محبط، خاصة أول ما تبدأي تسجلي فكرة. ليش محبط؟ لأنه فكرة أول ما يجي مشروع صغير يشتي يسجل على أساس أنه يضمن جوانب كثيرة، بيصطدم بالضرائب، بيصطدم يعني سجل المعاملات، أشياء روتينية تخليها يبتعد عن هذا الفكرة، يبتعد عن فكرة أنه يكون مشروع. فهذه هي عراقيل يعني من جانب. في ناس محبطين، أنت جيت تفتح هذا ما لقوش الذي هم كذا. يعني المحبطين هذا تلقاهم حتى لو هي فكرة جديدة، يعني المجتمع نفسه يعني يكون غايب عندي الفكرة موجودة والتمويل موجود كل حاجة، بس مش قادرة أقدم نفسي، مش قادرة أسوق لنفسي، مش عارف من هم المستفيدين حقيقيين من حقيقي المشروع نفسه. أيضا غياب التمويل هذا تلقاه كثير بشكل كبير. يعني في بعضهم تكون معاهم أفكار، معاهم مهارات وكل حاجة، بس ناقصهم التمويل. وأحيانا هي أشياء بسيطة، أما يجي يدخل في القروض بتكون تكاليفها باهظة وتسبب له إحباط حتى. يعني ما بيقدرش أنه حتى لو نفذ مشروعه بيستمر لفترة معينة. صحيح. نتيجة لهذا القروض يوقف. هذه عدة جوانب بتوقف عمل أو فكرة المشاريع. دكتورة زمزم، قد تواجه المرأة مشكلة مع تقبل المجتمع بأنها تكون صاحبة مشروع أو أنها تكون رائدة أعمال. ما هي النصيحة التي تقدميها للمرأة اليمنية التي ممكن تواجه عدد من الصعوبات والتحديات؟ شوفي، أول حاجة في فرق بين إدارة العمل وريادة الأعمال. أهم فرق إنه رائد الأعمال عنده إصرار، عنده الصبر، نضوج الفكرة إلى أن توصل إلى نهاية المشروع. فضروري يكون عندك روح المثابرة، روح الإصرار، هتوصل. أما النكسات هذا هتواجهك في أي مشروع. ويكون عنده روح المخاطرة والتميز والإبداع، هذا اللي بتخليه يستمر. هذا فرق بين رائد الأعمال واللي هو ماسك بس عمل على أساس أنه مدير أعمال أو عمل خاص. فروح المثابرة والإصرار تخليك تمشي في المشروع. بالعكس، يعني كل ما وقفت هذا المحطات بتخليك تعدي وتكون أقوى، تعدي وتكون تكتسب خبرات، ما تصابش بالإحباط. هذا هو
الفرق بين رائد الأعمال وإدارة الأعمال. شكرا لك دكتورة زمزم، وشكرا أكيد للنصائح المهمة التي ممكن أن يستفيد منها عدد كبير من الشباب والشابات اللي ناويين إنهم يعملوا مشاريع صغيرة. شكرا لكم على اهتمامكم بهذا الشيء. وفي ختام حلقتنا لهذا اليوم نشكركم أعزائي المشاهدين، ولاقونا في حلقات جديدة يقدمها لكم يمن انفورميشن سنتر. إلى اللقاء.